السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ يا رب تكونوا بخير. بإذن الله ده هيكون أول فيديو في سلسلة لغة بايثون. وأول حاجة هنتعلمها وهي ازاي نفتح فايل بايثون على فيجوال ستوديو كود. أول حاجة هندوس على فايل وهنختار نيو فايل وهنكتب اسم الفايل وليكن مثلا study. ولازم عشان فيجوال ستوديو كود يفهم إن ده هيكون مكتوب بالبايثون نكتب دوت بي واي وندوس انتر، وكده فتحنا الفايل بتاع بايثون. واول حاجه هنتعلمها وهي ان انت لما تعوز تكتب تكست من خلال ان انت هتكتب برنت. وطبعا كل الحاجه بتتكتب في اللغه بتبقى سمول، واهم حاجه الدبل كوتيشن. وايا كان اللي انت هتكتبه بين الدبل كوتيشن ده هيطبعه. يعني مثلا الكلمه الشهيره بتاعت اللغات كلها هيلو وورلد، واول ما نعمل له رن هيطبع هنا زي ما انتم شايفين هيلو وورلد. ده بالنسبة لأول حاجة البرنت. تاني حاجة هنبدأ فيها وهي إن إحنا إزاي نعمل variable أو المتغير. في شوية حاجات لازم نكون عارفينها عن الفاريبل قبل ما نعمل اسم للفاريبل، لأن أنت لازم تمشي على قوانين محددة للاسم. أول حاجة ما ينفعش إن أنت تبدأ اسم الفاريبل ده برقم، يعني ما ينفعش مثلا أكتب 1z مثلا، هيقول لي غلط. لازم إن أنا لو حابب إن أنا أحط رقم أعمل مثلا z1 واعمل يساوي واكتب جواه الحاجة اللي انا عايزها. دي اول حاجة. تاني حاجة ما ينفعش ان انا اعمل سبيس. يعني انا مثلا لو عايز اسميه ايا كان value مثلا، ونفرض ان احنا هنكتب اي حاجة بعد value، تمام، ما ينفعش ان احنا نسيب سبيس كده، لان زي ما انتم شايفين عامل لي ايرور. ممكن ان احنا نستبدل السبيس دي بالاندرسكور وهيبقى مفيش مشكلة. تمام. وبرضه لازم نخلي بالنا واحنا بنكتب اسم الفاريبل في حاجة، ان انت لو كتبت الحرف كابيتال او سمول ده بالنسبه له مختلف. يعني احنا لو عملنا variable مثلا وسميناه name بان سمول وكتبنا جواه 5 مثلا، تمام، وكتبنا variable تاني بس بان كابيتال وبقى بيساوي مثلا 8، لما نيجي نعمل print لنيم بان سمول، طبعا اول ما نعمل run زي ما انتوا شايفين طبع ال5. طيب لو غيرنا بس ال n small ل n capital وعملنا run هيطبع ال8 زي ما انتوا شايفين. يبقى احنا لازم نخلي بالنا من الكيس سنسيتيف في لغة بايثون لان هي بتفرق معاه جدا. طيب احنا مثلا لو عايزين ناخد محتوى الفاريبل ده من المستخدم، اول حاجة هنسمي الفاريبل مثلا، بس ثانية نشيل دول، هنسميه مثلا name equal. عشان نخلي ان البروجكت او البرنامج يطلب من المستخدم ان هو يدخل اسمه هنعمل input ونفتح قوس ودبل كوتيشن. اللي بيتكتب بين الدبل كوتيشن ده هو اللي هيظهر للمستخدم، فاحنا هنكتب له هنا enter your name. وطبعا لو انت هتدخل string الانبوت دايما بيدخل string. طيب مثلا لو انت هنا بتاخد الايدج مثلا، يعني لو افترضنا هنا ان ده العمر بتاعه، تمام، هنكتب بره هنا int اللي هي اختصار الانتجر، وهيبقى نفس الكلام. ما تنساش طبعا الاقواس دي لان هي ممكن تعمل ايرور في الكود بتاعك. بس هو ده كل الفرق لما انت تكون محتاج انتجر او رقم تعمل عليه عمليات حسابية. ومع ذكر العمليات الحسابية هنبدأ عايزين نعرف يعني ايه اوبريتورز.
الاوبريتورز في بايثون مختلفة عن الاوبريتورز اللي احنا عارفينها. يعني مثلا انت لو عايز تضرب، مش علامة الضرب بتاعتنا بتبقى علامة النجمة دي. فاحنا بكل بساطة طبعا الجمع هيبقى هو الجمع، تمام. الطرح هيبقى نفس علامة الطرح. الضرب هيبقى النجمة. وعلامة القسمة هتكون العلامة دي، تمام. طيب احنا لو عايزين باقي القسمة بنعمل العلامة دي، وهي دي بتاعت باقي القسمة في بايثون. طيب انا لو عايز اقسم مثلا 7 على 2، بس انا مش عايزه يطلع لي 3.5، انا عايزه يطلع لي 3 بس. فهنا بنعمل العلامة دي، وهي بنعمل علامتين قسمة كده، وكده بيطلع لي الناتج الصحيح. يعني مثلا لو حذفنا دول وكتبنا برنت 5 وعلامتين قسمة 2، لما هنعمل رن هو المفروض ان هو 5 على 2 بيساوي 2.5، بس عشان احنا عملنا العلامة دي هو مش هيطلع كسور، هيطلع الرقم الصحيح بس. فلما نعمل رن كده هيطلع بدل 2.5 هيطلع 2 بس. طيب لسه في حاجة كمان في الاوبريتورز انا عايزكم تعرفوا، ان انا مثلا لما اكتب ان ال age equal age plus 5 مثلا، هيها لما اكتب ان age plus equal 5. ده بيكون اختصار موجود في لغة بايثون، عشان بدل ما تكتب كل ده بتختصرها في الكود ده. وكذلك مع كل العلامات، يعني كذلك في الطرح مثلا، كذلك في الضرب، كذلك في القسمة، كذلك في كل العمليات الحسابية بيكون نفس الاختصار. طيب بالنسبة للعلامات، علامة أكبر من طبعا، وعلامة أصغر من زي ما هي العادي اللي احنا عارفينها جدا. لما نعوز بقى نكتب أكبر من أو بيساوي بنعمل العلامة وبعد كده بنعمل يساوي، هي دي أصغر من أو يساوي، وهكذا في أكبر من أو يساوي برضه. طيب دلوقتي احنا لو عايزين مثلا نقول له إن الخمسة هتساوي الخمسة، في بايثون كده غلط، لأن لما بنعمل يساوي واحدة هو كده بيخزن قيمة اللي بعدها في اللي قبلها. يعني مثلا هو كده يعتبر مخزن، لو سمينا دي مثلا زد، هو هنا مخزن قيمة الخمسة في الزد. لكن انت لو عايز تقول له ان 5 بيساوي 5 باللغة بتاعتنا فهتعمل دبل يساوي. كده هو بالنسبة له انت بتسأله هل الخمسة بتساوي 5؟ طبعا الإجابة ترو. لو عملنا هنا برنت وعملنا رن هتكون الإجابة زي ما انتم شايفين ترو. طيب دلوقتي احنا لو عايزين نقول مثلا ان الخمسة لا تساوي 4، فاحنا هنعمل هنا علامة التعجب، وهي دي علامة نوت في لغة بايثون، equal 4. طبعا لما نعمل رن هيبقى ترو، لان فعلا الخمسة لا تساوي الاربعة. وكده نكون اتكلمنا عن برنت، وعن ازاي نعمل variable وازاي نسميه، وعرفنا الاوبريتورز اللي موجودة في لغة بايثون والاختلافات اللي بينها وبين اللي احنا عارفينه. واخر حاجة هنعملها في الفيديو ده وهو ان احنا هنشرح الاف كونديشن، وطريقة كتابتها هي بسيطة جدا. انت بتكتب اف والشرط، يعني مثلا لو الخمسة اكبر من التلاتة مثلا، تمام، تعمل نقطتين. متنساش النقطتين دي لان ممكن تعمل لك ايرور وتخلي البرنامج ما يشتغلش. وخلي بالك ان انت في الاف لما بتنزل سطر كده بيكون في مسافة في الاول. المسافة دي مهمة لانها لو مش موجودة برضه هتعمل ايرور. هنقول له مثلا هنا ان لو الخمسة اكبر من التلاتة print
مرزان. طبعا نحطها بين دبل كوتيشن. نعمل كلير للتيرمينال. لما تكتب كلير كده بيخلي التيرمينال فاضي. نعمل رن، وبما ان الخمسة فعلا اكبر من التلاتة فهو كتب هنا مرزق. ده بالنسبة للاف كونديشن. طيب دلوقتي انا عايز اقول له ان else، يعني لو هو ما طلعش الخمسة اكبر من التلاتة، يعني لو الشرط ده ما اتنفذش else، ولازم تكتب نقطتين print مثلا، يعني طبعا دبل كوتيشن less than. تمام. فدلوقتي احنا لو غيرنا مثلا الخمسة دي خليناها واحد، فدلوقتي كده طبعا الواحد مش أكبر من التلاتة، فالشرط ده ما اتحققش، فهيروح ينفذ else. هنعمل كده run، وهتلاقيه هنا طبع less than. طيب دلوقتي لو في أكتر من حالة، يعني مثلا احنا في الحالة اللي معانا دي ممكن الرقم يبقى أكبر، ممكن يبقى أصغر، ممكن يساوي. طيب دلوقتي أنا عايز أحط احتمال تاني غير إن هو يبقى أكبر أو else في يساوي. طيب ممكن نكتب دلوقتي أو تانية أو شرط تاني، بمعنى إن إحنا نكتب elif، ونكتب الشرط إن مثلا ال1 equal 1. طبعا إحنا قلنا الإيكوال هنا بتبقى equal. وهنعمل النقطتين وننزل نقول له print equal. تمام. هنعمل هنا run للبرنامج. زي ما انتوا شايفين هو دخل على الشرط الأولاني لقى إن الواحد مش أكبر من التلاتة فما نفذش ده. دخل على الشرط التاني لقى إن الواحد بيساوي الواحد فعلا فطبع equal هنا في الترم. طيب هو لو ما كانش بيساوي واحد، يعني مثلا لو دي اتنين، فهو كده ما نفذش أول شرط وما نفذش برضه التاني شرط، فهيروح للإلس. فلو عملنا رن هيطبع للزان. طيب عشان تفهموا الموضوع أكتر هنحاول إن إحنا هنعمل جزء من آلة حاسبة، وبإذن الله أنتوا تكملوه كتاسك علشان طبعا تطبقوا على اللي إحنا اتعلمناه النهاردة. طبعا أنا هوريكم دلوقتي جزء من التاسك كتسهيل ليكم. أول حاجة إحنا هنحتاج رقمين، فهنكتب num1 equal. طبعا احنا هنعمل عمليات على الرقم ده، واحنا قلنا ان الانبوت بيطلع string، فهنكتب int وهنفتح قوس نكتب input ونفتح قوس ودبل كوتيشن، نقول له هنا ايه enter first number. تمام. طيب دلوقتي احنا هنحتاج ايه تاني؟ هنحتاج الرقم التاني num2 equal. هيبقى int input برضو، بس هنكتب هنا بدل first number second number. تمام. تالت حاجة هنحتاجها وهي الأوبريتور، العلامة. هل هو هيجمع الرقمين، هيضرب الرقمين، هيقسم الرقمين، وهكذا. فهنكتب هنا الأوبريتور equal. وطبعا من أهم الحاجات في تسمية الفاريبل إن أنت ما تسميش أي حاجة وخلاص، أنت سمي الفاريبل بيدل على الحاجة اللي هتكون جواه، على أساس إن أنت لو حد تاني قرأ الكود أو أنت حبيت تطور على الكود بعد كده تكون فاهم ده جواه إيه بالظبط. فهنكتب هنا input ونكتب enter، طبعا دبل كوتيشن enter operator. طيب دلوقتي طبعا في حاجات كتير،
يعني مثلا ممكن يكون جمع، ممكن يكون طرح، ممكن يكون ضرب، ممكن يكون اسم، ممكن يكون ريمايند اللي هو باقي الاسم، ممكن يبقى حاجات كتير جدا. فانا دلوقتي هعمل مثال على الجمع والطرح بس وانتوا كملوا. هنعمل هنا if condition. اول شرط ان لو الاوبريتور equal لو هو بيساوي بلس، وهنعمل النقطتين وننزل هنا، طبعا نسيب المسافة اللي في الأول. هنقول له إن لو الأوبريتور جمع هيعمل print نكتب هنا result is أو result equal. تمام. وهنعمل هنا فاصلة، هنعمل بره هنا فاصلة كده، وهنكتب ال num1 plus num2. تمام. فاحنا كده لو جينا هنا، تمام، وكتبنا مثلا قال لك الفيرست نمبر قلنا 2، second number 5، الاوبريتور بلس لان انا حطيت شغلها حاليا، ودوست انتر، هيطلع لي result equal 7، ال 5 بلس 2. طيب دلوقتي احنا عايزين نضيف الطرح كمان. انا دلوقتي بالنسبه لي قدامي حالتين. لو انت هتكمل بقيه الحالات الضرب والجمع وهكذا هتعمل ايه الاف، لان طبعا الاف ما ينفعش تكررها غير مره واحده في نفس العمليه. انما انت هنا دلوقتي عملت الشرط الاساسي لو هو جمع، بعد كده هتعمل ايه الاف مره او اتنين او تلاته او اربعه او خمسه عادي براحتك على حسب العمليات اللي انت هتعملها، وفي الاخر خالص هتعمل else. انا دلوقتي مثلا هعمل ايه الاف بما ان انتوا هتكملوا، فمش هعمل else. operator equal minus، تمام، هقول له print، هيبقى نفس ده كده، بس بدل بلس دي هتبقى ماينس. فدلوقتي احنا لما نيجي نعمل ران تاني، قال لي انتر فيرست نمبر، لو قلت له 5 وبعدين 2 وقلت له ماينس هيقول لي 3، 5 minus 2 equals 3 بس. وهو ده البرنامج وهي دي الاف كونديشن. ان شاء الله تكملوا البرنامج عشان تطبقوا عملي بايديكم، لان اكيد بيفرق جدا في البروجرامينج بالذات لانها مادة عملية. وده كان اخر الفيديو.